شوي نعدي وقتنا على الغناص. نعم. اولا نشاهده موجود. محمد دير بالك من الغناص. هو بديش العلوه ها؟ نعم. هسه نحط هاي والله لا موجود يطقنا، ما موجود ما يطق. حبيب حبوبي زين. بيتك ان شاء الله. موجود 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 موجود. خلينا نعدي الوقت خلص عتاده. ايه هذا المنعود. هذا شيشان اعتقد، لا مرابط هنا. اتكلف خلنا. طيب بيتك ان شاء الله. ويه ويه وي. هذا شنو طبقنا؟ هاي ضربنا. راح يعالجون. راح يعالجونا بكادوشه. والله. يلا يلا والله حاولنا بعد. شوف شوف. دعني الله يلع اشتاير. راح يضربون منا، راح يضربون. اشتاير. كلفه كلفه. لما ننزل لا واحدة بطقين.